نكملوا la série d'exercices في le cours de rotation d'un corps solide autour d'un axe fixe. Alors بالنسبه l'exercice 8 ما غاديش نخدموا دابا لان زدتكم واحد المعلومه. Le point M se trouve à une distance 50 cm de l'axe de rotation. اذا هذه غادي تنفعكم في question 3. حتى بالنسبه l'exercice 9. Alors بما ان هاد لا كيسيون راه على البوان M, alors عاود تذكرت هاد البوان M هنايا. هاد البوان M هي من هاد لو ديسك وعطينا la distance entre l'axe de rotation و le point M c'est 12 cm. اذا نعاودو نخدموا هاد لي دو زيكزارسيس. ندوزو دابا مباشره l'exercice 10 نخدمو. Alors le document ci-dessous est la chronophotographie d'un disque. On a collé une pastille blanche sur un point de la périphérie du disque. L'intervalle de temps entre deux prises de vue consécutives est égal à 40 millisecondes. Alors هنايا باش ندرسو هاد لو موفمون دو ديسك شنو درنا؟ يعني لصقنا اون باستيل بلونش باش تبقى تبان لنا هاد البوين هادي. يعني كل مره خدينا هاد الكرونوفوتوغرافي يعني صورنا هاد لو ديسك كنشوفوا فين وصلت هاد البوين هادي. وهنا عطاونا كل 40 ملي سكوند كناخذوا هاد اون فوتو. يعني هنايا اونتر دو بوين كونسيكوتيف راها 40 ملي سكوند، راه الوقت اللي داز 40 ملي سكوند. Alors, caractériser le mouvement du disque. Alors, هنايا غادي نشوفوا هاد le mouvement du disque. Alors, عندي un disque en rotation, mouvement de rotation, ولكن بالضبط c'est un mouvement de rotation uniforme. علاش uniforme؟ لأن كنشوفوا هاد le disque parcourt des arcs. Alors, هاد les arcs هادو هاد القوس هذا اللي كيقطعوا هاد le disque في هاد 40 ملي سكوند، لان من هنا لهنا راه داز 40 ملي سكوند، من هنا لهنا 40 ملي سكوند وحنا غاديين. يعني فاش كدوز 40 ملي سكوند راه هاد لو ديسك راه كيقطع واحد لاك. يعني الطول ديال لاك كيكون هاد لي زارك هادو كيكونوا سون دي زارك ايغو، يعني نفس الطول ديال القوس اللي كيقطعوه في نفس المده الزمنيه. اذا لا قلنا دي زارك ايغو الو غادي تكون حتى هاد لونغل هادي غادي تكون بحال يعني لونغل اللي دار في هاد 40 ملي سكوند هي هاد لونغل اللي دار في 40 ملي سكوند هي هادي. وبالتالي الا كانوا لي زونغل ايغو في دي طون اللي هما ايغال راه غادي تكون اوميغا، يعني لا فيتاس اونغولار غادي تكون كونستانت. وبالتالي راه هاد لو موفمون دو ديسك سي ان موفمون دو روتاسيون يونيفورم. الو هادشي اللي كتبنا هنا. Le disque a un mouvement de rotation uniforme car il parcourt des arcs égaux pendant des durées égales. Alors, de déterminer la vitesse angulaire du disque. Alors, في هاد النوع ديال التمارين كيفاش غادي نحسبوا هاد la vitesse angulaire. Alors, حنا كنعرفوا بان la vitesse angulaire c'est خصنا نعرفوا l'angle de rotation. Alors, c'est delta divisé par delta t. يعني نعرف l'angle de rotation يعني باش دار هاد لو ديسك ونعرف حتى المده زمنيه، يعني لا ديوري اللي استغرق باش يدور بهاد لونغل هادي. اذا هنايا حنا ما عندناش هاد لونغل. اذا هاد الباستيل راه في المره الاولى كانت هنا فاش داز 40 ملي سكوند، ها هي ولات هنا عاوتاني فاش داز، ولكن انا ما عنديش هاد الديتا هادي. اذا شنو ندير في هاد الحاله ديال هاد النوع ديال التمارين؟ اذا كنشوف هنا بان الا دارت هاد لا باستيل يعني هاد البوين من هاد النقطه حتى لهنا، يعني شحال لونغل اللي دارت هادي؟ اذا لونغل من هنا لهنا سي بي، يعني ان دومي تور. يعني هاد لو ديسك فاش كيدور بان دومي تور شحال المده؟ اذا واش نقد نعرف المده باش كيدور بهاد ان دومي تور؟ اذا حنا كنعرفوا قلنا بهاد 40 ملي سكوند، يعني فاش كندوزو من نقطه لنقطه راه 40 ملي سكوند كتكون دازت ديال الوقت. اذا باش ندوزو من هنا حتى لهنا غادي نحسب هنا شحال كاينه من 40 ملي سكوند. اذا كنشوف هنا هو 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. الوغ لو طون اللي غادي يستغرق باش يمشي باش هاد لو ديسك يدير ان دومي تور راه هي 10 فوا 40 ملي سكوند. الوغ نقد نحسب دابا هنايا هاد لونغل دو روتاسيون. اذا كنقول لو ديسك الوغ في ان دومي تور يعني نصف دوره بوندون، يعني شحال هو الوقت باش يدير ان دومي تور بوندون اون دوري دو. الوغ هنايا دلتا تيتا شحال دلتا تي باردون شحال غادي تكون؟ سي 10 فوا
40 ملي سكوند. الوغ عندي هنايا لونغل وعندي دلتا تيتا. اذا نقد دابا نحسب هاد لونغل، هاد لا فيتيس اونغولار سي دلتا تيتا. دلتا تيتا ان دومي تور سي بي sur 2 divisé par 10 fois 40. وما ننساش هنا ندير ملي سكوند نحولها لسكوند، يعني نضرب في 10 على بويسونس موان 3، وبالتالي غادي تعطيني اوميغا سي 7,85 راديون بار سكوند. الوغ هذه هي لا فيتيس اونغولار ديال هاد البوين وديال لو ديسك كامل، لان قلنا هاد ان كور اون روتاسيون راه كتكون لي بوين كاملين دو ديسك عندهم ميم فيتيس اونغولار. 3. calculer la valeur v de la vitesse d'un point situé à sa périphérie. اذا بالنسبه للاسئله هادو راه بساط، راه حنا فايتنا خدمناهم. شنو اللي جديد في هاد التمرين غير كيفاش تحدد لا فيتيس اونغولار، وهما ما عاطينك حتى معلومه، عاطينك غير لا كرونو فوتوغرافي كيفاش تستغلو. الوغ 3 طلبوا منا اننا نحسبوا لا فيتيس دان بوين دو بيريفيري، يعني واحد البوين اللي كاينه في المحيط. اذا شحال غادي تكون بعيده على لاكس دو روتاسيون. الوغ عندي هنايا هاد لو ديسك عندي لو ديامتر ديالو. الوغ هاد البوين راه بعيده على لاكس دو روتاسيون بواحد لا ديستانس اللي هي ار، اللي هي الشعاع ديال هاد لو ديسك، يعني لو رايون دو ديسك. الوغ عطاوني هنايا لو ديامتر دو ديسك، نجبد لو رايون. الوغ في est égal r fois oméga. عطاوني لو ديامتر، الوغ سي d divisé par 2 fois oméga. Alors la vitesse est égale d c'est 60 cm divisé par 2 c'est 30 cm. نحولها للمتر c'est 0,3 mètres fois 7,85 radions par seconde. Alors غادي نلقى بان la vitesse est égale 2,35 mètres par seconde. Alors هذه هي la vitesse d'un point de la périphérie. 4. Déterminer la période t de rotation du disque. Alors حنا كنعرفوا بان la période t est égale 2pi divisé par oméga. Alors oméga راه حسبناها c'est 7,85 radions par seconde. كنحسبوا alors كنلقاو t c'est 0,8 secondes. ولا نخدموا بطريقه اخرى بلا ديفينيسيون دو لا بيريود. اذا حنا كنعرفوا بان لا بيريود سي اون دوري pour effectuer un tour. اذا حنا كنعرفوا هاد لو ديسك باش يدير ان دومي تور يعني نص دوره. الوغ بوغ ان دومي تور شحال الوقت اللي كيستغرق؟ هي هادي سي 10 فوا 40 ملي سكوند. اذا هذا هو الوقت باش كيدير ان دومي تور. الوغ بوغ افيكتوي ان تور شحال خاصو؟ سي 2 فوا 10 fois 40 millisecondes اللي غادي تعطينا سي 0,8 سكوند. اذا هنا نعطيكم واحد التمرين اللي غادي تبقاو تلقاوه بحال هذا ميم كيسيون. شنو اللي كيتبدل هنايا بلاصه ما ياخذوا ان ديسك خداو اون غو دو بيسيكليت لصقوا فيها اون باستيل بلونش، تبعوا يعني عطاوني هاد لا كرونو فوتوغرافي اللي غادي تنفعني باش نحدد لا فيتيس اونغولار. اذا هنايا خدمت بان دومي تور. هنايا بما ان عطاوني هاد لا باستيل يعني هاد في هاد لا كرونو فوتوغرافي هاد البوا راه مكمله الدوره، غادي نخدم بان تور. الوغ باش نحسب اوميغا قلنا هي دلتا تيتا ديفيزي بار دلتا تي. كنشوف في ان تور. الوغ فاش كنقول لا غو في ان تور شحال المده؟ اذا ان تور هي 2 بي، يعني دلتا تيتا في هذه الحاله هي 2 بي. بقى لنا دلتا تي يعني المده باش يدور ب 2 بي. غادي نشوفوها، غادي ناخذوا اي نقطه ونشوفوا. نبداو دابا من هنايا. اذا من هنا لهنا قلنا 40 ملي سكوند، من هنا لهنا 40 ونحسب شحال من 40 ملي سكوند. غادي نلقى سي 10 فوا 40 ونضرب في 10 على بويسونس موان 3 باش نلقى بالسكوند، ونعوض هنايا اوميغا ونحسبها. بالنسبه لا بيريود، اذا لا بيريود هي هاد لا دوري هادي، لان هنايا هادي سي لا دوري ديال ان تور، وبالتالي قلنا لا بيريود هي لا دوري باش يدور دوره كامله، يعني هي هادي، يعني هاد دلتا تيتا في هاد الحاله هي تي اللي هي 0,4
سكوند. اذا هذه هي الطريقه اللي كنخدموا بها في هذا النوع ديال لي زيكزارسيس اللي كيعطيونا فيها لا كرونو فوتوغرافي.